Salam alaikum, bonsoir les amis, avec vous votre professeur Moulay Idriss en théâtre de sciences et d'apprentissage. Inch'Allah اليوم غادي نبداو la série de la conjugaison. الدرس اللي غادي نفهموه اليوم هو le présent de l'indicatif et le futur simple des verbes du premier groupe. دونك نتمنى انكم تكونوا واجدين، ستيلواتكم محطوطين، دفاتركم محطوطين وتكونوا في احسن حال. Le présent de l'indicatif et le futur simple. غنعرفوا كيفاش نكونجيغيو ان فيرب اللي كينتمي للمجموعه الاولى، اللي راكم عارفين بان لي فيرب اون لونغ فرونسيز كينقسموا ثلاث الاجزاء، كاين البروميير جروب، الدوزيام جروب والتروازيام جروب. دونك اليوم ان شاء الله غادي نخدموا لي فيرب ديال البروميير جروب كيفاش نكونجيغيهم في لو بريزون دو لانديكاتيف و في الفيتور سامبل. Avant de l'explication de leçon, أول حاجة خاصنا نعرفوها هي les pronoms personnels. Les pronoms personnels sujet أو الضمائر اللي كيعبروا ليا واللي كيعاونوني باش نكونجيغي هاد لو فيرب. أول pronom personnel هو جو، كيعبر لي على أنا، tu هي أنت ولا أنتي، il هو، elle هي، nous نحن، و vous هي أنتم، il avec s اللي كتعبر لي على هم، و elle avec s اللي كتعبر لي على هن. دونك هاد لي برونون بيرسونيل خاصهم يتحفظوا يتشدوا ويتعرفوا كيفاش يتكتبوا، لاننا غنحتاجوهم بزاف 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 بزاف. دونك ندوزو لي فيرب دو بروميير جروب. غناخدو واحد ليكزومبل. لي فيرب ديال البروميير جروب ديما كيساليو عندي باش ب او ار. دونك اي فيرب شفتو كيسالي ب او ار كنعرفو سي ان فيرب دو بروميير جروب كينتمي للمجموعه الاولى. ناخدو دي زيكزومبل. كاين عندي دونسي، كاين عندي لونسي، كاين شونجي، كاين ايمي، كاين شونتي، كاين انفويي، وكاين مونجي. دونك هاد لي فيرب لاحظتو بانهم كلهم كيساليو باش ب او ار، يعني كل واحد فيهم كيسالي ب او ار. دونك ملي كنشوف بان لو فيرب كيسالي ب او ار كنقول راه هاد لو فيرب ديال البروميير جروب وخاصني نكونجيغيه في البريزون. دونك باش نكونجيغي ان فيرب او بريزون كندوز لوطخ باج. خاصني نعرف اشنا هما لي تيرمينيزون دو بريزون دو لانديكاتيف. لي تيرمينيزون هي اش كندير باش نجبد هاد لي تيرمينيزون كيتحفظوا، كنعطيهم لك كيتحفظوا. دونك انت ما عليك غير تحفظهم وتشد الاو ار تحيدها وتعوضها بهم في شاك برونون بيرسونيل. غنفهموهم دابا. دونك بروميير جروب عندي جو، tu، لي برونون بيرسونيل كنكتبهم كاملين، elle، nous، vous، il و elle avec s. جو كنحيد او ار وكنعوضها ب او، tu كنحيد او ار وكنعوضها ب او اس، il كنحيد او ار وكنعوضها ب او، elle كنحيد او ار وكنعوضها ب او، و نو كنحيد او ار وكنعوضها ب او ان اس، vous كنحيد او ار وكنعوضها ب او زد، و il avec s كنحيد او ار وكنعوضها ب او ان تي، و elle avec s كنحيد او ار وكنعوضها باش ب او ان تي. دونك انايا ملي كنشوف فيرب ديال بروميير جروب باغي نكونجيغيه في البريزون دو لانديكاتيف ولا لو بريزون، اش كندير؟ كنحيد ليه هذيك او ار اللي كيتميز بها اللي كنعرفوا بها وكنعوضوا باش يا اما ب او الا كان عندي جو، يا اما ب تي ب او اس الا كان عندي تي، يا اما ب او الا كان عندي اي ال ال و ال، وانا غادي كذلك. دونك حاولوا تنوطيوهم باش ندوزو نعطيو التطبيق والمثال اللي غيشرح لينا هذا الشيء. اكزامبل. دونك الكيستيون فيها كونجيغي لو فيرب دونسي او بريزون. كنلاحظ بان دونسي كيسالي ب او ار، لان انا خديت هاد ليكزامبل من الامثله اللي عطيتكم قبيله. دونك كندير لي برونون بيرسونيل ديالي جو، tu، il، elle، nous، vous، il avec s و elle avec s. اش كندير؟ كنحيد او ار وكنكتب غير دونس. دونك دونس هي محيده ليها او ار، واش كنزيد ليها؟ كنزيد ليها او. التيرمينيزون ديالها كنزيدها ليها. التيرمينيزون ديال جو راه هي او، كذلك tu terminaison ديال tu راه هي او اس، il terminaison ديالها هي او، elle terminaison ديالها هي او، nous terminaison ديالها او ان اس، vous terminaison ديالها او زد، و il avec s terminaison ديالها او ان تي، elle avec s terminaison ديالها او ان تي. كيف ما كتلاحظوا بان او ار حيدتها وعوضتها بلي تيرمينيزون ديال شاك برونون بيرسونيل. دونك كنقراها جو danse، tu danses، elle danse، elle danse، nous dansons، vous dansez، il danse، elle danse. وبحال هكا كنكون خرجت البريزون
de l'indicatif ديال les verbes premier groupe بكل سهولة. donc ما علينا إلا نشدو les terminaisons ديال présent de l'indicatif ديال premier groupe ونعرف أنني خاصني نحيد ER ونحفظ les pronoms personnels وكل terminaison اللي عنده علاقة بهذاك البرونون بيرسونيل. donc ندوزو للفيتور simple. futur simple بحالو بحال البريزون كيف ما البريزون عنده لي تيرمينيزون ديالو الا هو الفيتور سامبل حتى هو عنده لي تيرمينيزون ديالو. لي تيرمينيزون ديال الفيتور ها هما غنكتبوهم لي برونون بيرسونيل ديالي كنكتبهم في كل مره باش نشرح. لي تيرمينيزون ديال جو ا اي غير هنايا المهم نكملوا بعدا لي تيرمينيزون عاد نشرح لكم هاد النقطه الثانيه. لي تيرمينيزون ا اي تو ا اس il a elle a nous ons vous ez il ont et elle avec s ont. هنايا اش كندير في بلاصه الاو ار في بلاصه اش الاو ار اش كندير كنخلي في بلاصه ما نحيدها كنخلي لو فيرب كيف ما هو وكنزيد عليه لي تيرمينيزون ديال الفيتور. هذا هو الفيتور سامبل راه ما صعيب ما والو. هذا هو الفيتور سامبل. كونجيغي لو فيرب دونسي لو ميم فيرب دونسي او فيتور سامبل في لي برونون بيرسونيل اللي عندنا حنا هنايا. دونك اش كندير لو فيرب دونسي كنخليه كيف ما هو كنكتبو دونسي وكنزيد عليه لا تيرمينيزون ديال الفيتور. دونك دونسغي tu danseras il dansera elle dansera nous danserons vous danserez ils danseront elles danseront. دونك اش كندير كنخلي لو فيرب كيف ما هو وكنزيد عليه يا اما اي ويا اما اس ويا اما يا اما يا اما او ان اس او زد او ان تي او ان تي. هذا هو الفيتور سامبل. دونك اللي مهم عندي لا في البريزون لا في الفيتور هو نعرف لي تيرمينيزون ديال شاك طون سواء كان لو بريزون سواء كان لو فيتور سواء كان البريزون سواء كان لو فيتور. دونك لو بريزون كيعاود ليا كيشرح ليا الحاضر كنهضر فيه على الحاضر كنستعملو في الحاضر. الفيتور كنستعملو فاش في المستقبل. دونك نعرف لي برونون بيرسونيل نعرف لي تيرمينيزون ديال شاك طون في البروميير جروب. نعرف بان في البريزون كنحيد او ار وكنعوضهم بلي تيرمينيزون ونعرف بان في الفيتور كنخلي لو فيرب كيف ما هو ما كنبدل فيه حتى شي حاجه وكنزيد عليه لي تيرمينيزون ديال الفيتور. اون دوزو لي زيكزارسيس راه عطيتهم لكم دي فيرب اللي غادي تكونجيغاو في البريزون او الفيتور. كونجيغي لي فيرب سويفونت او بريزون اي او فيتور يعني غتشدو هاد لي فيرب هادو لونسي شونجي ايمي شونتي اي انفوايي اي مونجي غتكونجيغيهم ليا في البريزون في الفيتور. طريقه راه عندكم يعني ما عليكم بحال ضامه كنعمر كنخرج وملي كنشدهم كاملين كانوا اللي كنخدم عليهم باش يتخربقوا باش نحفظهم اوتوماتيكمون. نتمنى ان الحصه تكون عجباتكم وكان معكم فوتر بروف مولاي ادريس او تياتر دو سيونس اي دابرونتيساج. خليتكم على خير نهاركم مبروك اي ميرسي دافوار regardé bien sûr et à bientôt. خليت مون نيميرو التليفون في حاله احتاجيتو شي معلومات شي استفادات شي تمارين عندكم مشاكل فيهم في المدارس ديالكم تعطيهم لكم صيفطوهم ليا مرحبا على الراس والعين. وبالنسبه اللي عنده شي مشاكل في الدراسه تلقى شي صعوبات شي حاجه يتصل بيا على الراس والعين ما كاين حتى شي مشكل. نهاركم مبروك اي